محبي الرياضة، أحباء كرة القدم، مرحبا بكم على Foot Plus. اليوم في مدينة بنزرت لقاء مهم ومهم جدا يجمع النادي الرياضي البنزرتي بالنادي الرياضي الصفاقسي. أكيد اليوم باش نشوفوا أجواء ما قبل اللقاء مع جمهور بنزرت، تابعونا. ساعة قبل لقاء مهم بالنسبة لل CAB ونلقاو معناها البنزرتية مازالوا في البحر. والله ايش باش نقول لك، اليوم نهار الطقس تشوف تبارك الله، وعندنا partie اليوم ضد CSS، ان شاء الله مربوحه البنزرتية الكل. ماشي للاستاد اليوم ولا؟ ليش طالع؟ ال score حسب رايك كيفاش باش يكون؟ بنزرتية ال requin هو اللي باش يربح. اليوم CAB تكور demi-finale aller Coupe la CAF وانت موجود في البحر. بعد اني خالد انا نزيد شوية ونمشي نتفرج يعني. كنت تحكي لنا شوية على البحر اليوم قبل ال CAB. قبل ال CAB والله شنو نقول لك يا خويا، انا تويك نستادو وان شاء الله ربي يعطي القسم وكاو خويا. CAB اليوم شنو باش تعمل حسب رايك؟ قدرة ربي مربوحه. بقدرة ربي مربوحه، انا تو نحكيو بقدرة ربي مربوحه. score نعطيك انا 2-0، CAB باش تربح 2-0. باهي. اليوم معناها باش نلقاوك في الاستاد ولا؟ والله باش نقعد في القهوة اخويا نتفرج انا. 15000 التذكرة يا خويا. منين 15؟ والفطور شنو اليوم؟ فطور كسكسي بالحوت خويا، البارح طلعت الحوت وامي طايفة كسكسي بالدار. بيك على Foot Plus. اليوم CAB تكور contre CSS، match très important، قبل بساعة نلقاوك معناها في ال bateau نتاعك تخدم. كنتش نطلع لل terrain، ما فماش تساكر، فهمتني؟ normalement راهو complet terrain، طرح كيما هذا normalement complet terrain. الله غالب خويا، نتفرجوا في القهوة، نحرروا الوقت هنا في البحر شوية، نكملوا نصطادوا نمشيو نخرجوا. CAB شنو باش تعمل اليوم؟ ان شاء الله 2-0، 2-0 ان شاء الله، رجيبي ويكون كاريكازي اليوم يدشنها. فما مس اليوم ولا؟ ان شاء الله مع البونتو الاولاني العود يفور لنا ان شاء الله. تكور contre CSS، match très important، mais قبل بساعة تقريبا في القهوة، ماكش ماشي للستاد؟ العمر ما سمعناش باش ندخلوا، حاجة برك نقول لكم ان شاء الله مربوحه. فنيا خلينا نحكيو tant que انت un ancien joueur، كيفاش ترى الماتش تاع اليوم؟ فنيا كما الناس الكل تعرف، النادي الصفاقسي والنادي البنزرتي محسوب فرد لاعب، هما فرد tenue، فرد كل شيء، يعني صعيب ياسر الحكم، اما ال CAB باش تربح اليوم.